رجلي على رجلك نمشي وتاي طالع النهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم والقمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحر، اجي داويني اجي يا العمار. رجلي على رجلك نمشي وتاي طالع النهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم دار الأميرة. اليوم إن شاء الله فيديو جديد كما العادة، سلعة جديدة، سلعة خطيرة شي حاجة صراحة الله كانوا شحال هادي وكانوا برزطوني عليهم ال clients ديالنا باش يدخلوا عاوتاني، وها انا وجدتهم لكم ان شاء الله. المهم السلعة كما قلت لكم سلعه خطيرة اللي دخلات، ال quantité كما كتشوفوا راه ماشي شي quantité كثيرة ودغيا كطير من عند الناس اللي كيبيعوها، يعني ما كتبقاش بزاف، quantité قليله بزاف. وغادي نبدا لكم بهاد السلعة هذه اليوم، غادي نبدا لكم السلعة اللي زوينة بزاف باش تشوفوا كل article بوحدو. غادي نبدا لكم بهاد الطبيصلات هادو، شوفوا الشكل ديالهم بحالاش. هادو كيجيو 3 ديال les pièces. هادشي هذا كامل راه كيتباع les pièces، يعني كتباع البياسه وحده ماشي بثلاثة، يعني البياسه اللي بغيتو تقدروا تديوها، ماشي مفروض عليكم انكم ديو جوج من هنا ولا 3 من هنا ولا بحال service، لا هذه كتجي سلعه مفرقه، يعني كتباع البياسه كل بياسه وحدها. شوفوا هاد الطبيصلات هادو راهم كيجيو 3، ها هو الكبير، هذا الكبير وهذا المتوسط وهذا الصغير. كما قلت لكم كيجيو 3 ديال les pièces. شوفوا بحالاش سلعه فنه، وهاد الذهبي هذا اللي دار بهم خطير، شي حاجة زعما ما كنشكر السلعة غير هكذاك، يعني كنشكر السلعة الا كانت نيت شي حاجة عجباتني وعجباتني بالمزيان. كيمشي معاهم هاد الوريقات هادو. المهم هاد السلعة هادي راه كاملة في الذهبي والابيض، يعني تقدروا نتوما تماشيو اي حاجة بغيتو منها، يعني كاملة في الذهبي وفي الابيض. كاينين هاد الوريقات هادو راهم غارقين، شوفوا بحال جاتني في اليد، هادو غارقين. هادو القياس الصغير، انا جبت غير الصغير وجبت المتوسط، وكاين اللي كبر منه، يعني اللي بغى يعمل هادو التمر. شوفوا راهم غارقين بحال شكل زليفات، وعندهم هاد الوريقه هادي وهاد les motifs هذا اللي بغى يعمل هادو التمر وهادو المكسرات، يعني بحال هاد الشكل هذا. شوفوا بحالاش كيجيو، يعني راه خطيرين. مازال غادي نحط لكم الصور، ولكن غادي نحطهم في الفيسبوك والانستغرام، يعني على الشكيلات ديالهم. كذلك ما غاديش نعطيكم صراحة الاثمنه، لان هادشي الثمن ديالو مازال ما كل واحد ال référence ديالو، مازال ما شديتش الاثمنه ديالهم بصراحة الله، ضروري خاصني نقيد. مهم غير تشوفوا السلعة اللي دخلات، واللي بغات شي حاجة دوز عندي الواتساب ولا الفيسبوك باش نخلي ليها ال quantité اللي بغات. كاينين هاد الوريقات هادو حتى هما ديال التمر، ديال الحليوات، ديال المهم كل وحده وكيفاش كتستعمل هاد اللعيبات هادو، كل وحده بحالاش كاينين هاد الوريقات، كاينين حتى هما في 3 ديال الاحجام. هذا شوفوا القياس ديالها في يدي قداش، هذا الحجم المتوسط وهذا الصغير. شوفوا دابا قدها قد اليد، هذا الحجم الصغير وهذا الحجم الكبير. شوفوا الفرق بينه وبين الاخرى، يعني هذا الحجم الكبير، هذه راها كبيرة. هادو كيمشيو حتى هما بثلاثة، يعني تقدروا شوفوا بحالاش كيجيو، تقدروا ديروهم بثلاثة اولا تقدروا ديروهم بجوج. شوفوا بحالاش. كما قلت لكم ال quantité راها قليله بزاف، على قلت الله اكبر، ماشي quantité كثيرة. كاينين هاد الطبيصلات هادو اللي كنلقاو صعوبة بزاف صراحة. هذا راه كاين série، يعني بالنسبة للناس اللي بغاوه série كامل، فيه الصغير والمتوسط والكبير والزلافه كاملين. ولكن انا عندنا واحد الخصاص بزاف في الطبيصلات ديال، يعني طبيصلات هكا ديال شلاضه اولا طبيصلات السفوف اولا، يعني بزاف عندنا خصاص فيهم. ما كتلقايش طبيصلات هكا في الذهبي زوينين مستيلين شي حاجة راقيه، ما كتلقايهمش بحال هكا نهائيا. يعني كتلقى دوك العاديين ديال السوق. فاختاريت انني ناخذ هاد الصغير هذا، راه ماشي صغير، وراه ديال شلاضه، عارفين نتوما شلاضه ديالتنا حنا بحالاش. وكما قلت لكم تستعملوه للسفوف وبزاف ديال الحوايج. يعني مثلا ملي تيكونوا هكا الناس تقدمي فيه الحلوه، كل واحد تحطي ليه طبيس قدامه. حتى هما الشكل ديالهم كما قلت لكم راه فيه 4 ديال les pièces، فيه الصغير، فيه المتوسط وفيه الكبير، نفس الشكل بحال هكا، وفيه الزلافه. انا غادي نخلي لكم الا ما نسيت الصراحة غنخلي لكم الصورة ديالو، حتى هو غادي نخلي لكم الصورة ديالو باش تعرفوا بحالاش اللي بغاتو. نجيبو ليهم par commande، ولا الا توفقت ان شاء الله وتفكات السلعة وتباعت نجيبو حتى انا للمحل، علاش لا. كاينه هاد الوريقه هذه حتى هي، شوفوا هاد الوريقه هذه حتى هو طبسيل على شكل وريقه، حتى هو راه كيجي راقي. خصني نقرب لكم بلاتي، شوفوا بحالاش كيجيو. مثلا بغيتو تسربيو بهذا الشكل هذا فوق الطبيله، كيجيو ثلاثة بهم وريقات غزالين وراهم كبارين، راه ماشي صغار، راهم كبارين. شوفوا الشدة ديالهم في اليد كبر من الوريقه الاخرى اللي وريتكم، هذيك صغار، هادو راهم كبارين. شوفوا بحالاش كيجيو. صراحة قلت لكم سلعه هماويه، يعني سلعه هماويه، شي حاجة classe. يعني في الطبيلات راه شي حاجة classe. كاينين هاد ال ovale هادو اولا هاد ال bateau هذا، او كاين كذلك ما عرفتش واش كيبان لكم هكا، ندورو هكا باش يبان. كاينين في هاد الشكل هذا اللي وريتكم دابا في الابيض، وكاينين بحالهم هكا في الابيض، وهاد الفوقاني ديالو ذهبي. مازال صراحة ما جاوش حتى هما، غادي نخلي لكم الصورة ديالو شوفوا بحالاش. انا راه سلعه اليوم ما غاديش نخرج من المحل وكثرت ما عجباتني، غادي نبقى غير كنشوف فيها ونستفها ونقادها. هذا تقدروا ديروه للحلوه، وهذا تقدروا ديروه للتمر، راهم كبابرين ماشي صغيورين. حتى هما جاتنا فيهم واحد ال quantité، الا شفتوا quantité اللي جات تقريبا 20 pièce 20 pièce، ها هي الكماله ديالهم، يعني ما كايناش quantité كثيرة بزاف. وغادي نوريكم واحد الشكل اخر. شوفوا هذا خطير les salades، شوفوا بحالاش، شفتوا كيفاش داير، جاي بحال شي bateau بحال هكذا. كما قلت لكم واعر في les salades. شوفوا بحال الشكل ديالو، راه غادي يعطي واحد الرونق خطير les salades، او مثلا الا بغيتو تسربيو فيه الرز وسط salade، هذيك الشلاضه ديال الجرده الكبيرة. شوفوا بحالاش كيجي عالي. وكما قلت لكم سمحوا لي اليوم ما غاديش نعطيكم الاثمنه ديال هذا الشيء هذا، حيت بصراحة الله هادو مازال عندهم référence، ومازال ما قديتش هادشي. من فرحتي انهم وصلوا حطيتهم وبديت كنصور فيهم وصافي، يعني مازال ما قديتش ال référence ديالهم، ولكن كل حاجة ان شاء الله غادي نحطها لكم مع الثمن ديالهم في الفيسبوك كما قلت لكم، والانستغرام، وكذلك في الواتساب، يعني في الجروبات ديال الواتساب حتى هما غادي نحط لكم فيهم الاثمنه ديالهم. شوفوا هذا الشكل ديالو، هادو هما اللي صورت لكم في الاول. كاين هذا الكبير، وكاين هذا المتوسط، وكاين هذا الصغير. راهم قياسات كبار، ماشي صغيورين، القياس ديالهم راهم كبارين. غادي كما قلت لكم نختم الفيديو باش ان شاء الله نصور معكم السلعة الاخرى، باش ما يجيكمش هكا فيديو طويل ويبقى ديال هاد البديع بوحدو والسلعه الاخرى بوحدها حتى هي. خليت لكم راحة الله.